السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. اليوم سنتحدث عما قالته ليليا بشأن المواعدة في البلدان العربية المختلفة، وتحديدا في دولة تونس، وعن رأيها في ذلك. فهيا بنا نبدأ في الصفحة 139 وتحديدا في السطر الأول. تقول ليليا: المواعدة في البلدان العربية المسلمة مثل بلد تونس ليست بالأمر الهين أبدا. فتستخدم ليليا هنا كلمة هين مع كلمة أمر، وغالبا ما نستخدم هاتين الكلمتين معا لنقول أن أمرا ما هو أمر بسيط. فأقول مثلا إن كتابة هذا المقال هو أمر هين، ومعناه أن كتابة هذا المقال هو أمر بسيط لا يتطلب مجهودا كبيرا. ولكن إن استخدمنا هذا اللفظ في النفي، وغالبا ما نستخدمه كذلك في النفي، أمر هين، نقول هذا ليس أمر هين، ومعناه أن الأمر على غير المتوقع هو أمر صعب وهو أمر معقد. فهنا تقول ليليا أن المواعدة ليست بالأمر الهين أبدا، أي على غير المتوقع، إن هذا الأمر هو أمر معقد. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر السادس، وتقول ليليا: عادة ما تعود طبيعة العلاقة بين المتواعدين إلى درجة تفتح العائلات وتقبلهم لفكرة المواعدة. وتستخدم ليليا هنا كلمة تقبل وهي المصدر، وتستخدم بعدها حرف اللام، وغالبا ما تحتاج إلى استخدام حرف اللام بعد استخدام المصدر تقبل، فتقول تقبل أو تقبل لأمر ما. فهنا تقول تقبلهم لفكرة المواعدة، فتستخدم حرف اللام بعد المصدر تقبل. يمكنك أن تقول أنا عندي تقبل لهذه الفكرة، أنا عندي تقبل لهذا الاقتراح، فتستخدم حرف اللام بعد استخدام المصدر تقبل. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثامن. تقول ليليا: فإما أن تكون العائلة متحررة ومتفتحة وقابلة لموضوع المواعدة بدون أدنى إشكال، وتستمر في شرحها وتفصيلها لأنواع العائلات، فيمكنك أن تستخدم إما كما استخدمتها هي هنا للتفصيل وللشرح، كما يمكنك أن تستخدم إما كذلك للتخيير عندما تعطي خيارا لشخص ما. فتقول مثلا إما أن تسافر وإما أن تبقى في بلدك. أنت تستخدم إما هنا للتخيير، تعطي خيارا لشخص ما، إما أن تقرأ الكتاب وإما أن تشاهد الفيديو. أنت تعطي خيارا محددا، فتستخدم إما وإما كلا الكلمتين في بداية الجملة لإعطاء الخيار إلى لشخص ما. وهذه أحد استخدامات حرف إما. هنا تستخدم ليليا إما للتفصيل، وهي تستخدم بنفس الشكل، ولكنها تستخدمها لتفصل الأنواع أو الخيارات المختلفة من العائلات. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 13، وتقول ليليا هنا: وهي تلك التي لا تقبل فكرة المواعدة بتاتا. فتستخدم ليليا هنا كلمة بتاتا بمعنى أبدا. تقول هي تلك التي لا تقبل فكرة المواعدة بتاتا. يمكنك كذلك أن تقول لا تقبل فكرة المواعدة أبدا. فبتاتا تستخدم بمعنى أبدا للنفي. تقول مثلا أنا لا أقبل هذا الأمر بتاتا، أنا لا أقبل هذا الأمر أبدا. وأبدا وبتاتا بمعنى واحد، يستخدمان للنفي، كما يمكنك أن تقول على الإطلاق كما استخدمتها ليليا لاحقا في السطر 15، وهي تقول: ونوعا من التمرد الأخلاقي غير المسموح به على الإطلاق، غير المسموح به بتاتا،
غير المسموح به أبدا. يمكنك أن تستخدم بتاتا، أبدا، أو على الإطلاق للنفي. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20، وتقول ليليا: وفي هذه الحالات على الطرفين أن يتخذ قرارا حاسما. وهنا تستخدم ليليا كلمة يتخذ أو فعل يتخذ مع كلمة قرار، وغالبا ما نستخدم هذا الفعل مع كلمة قرار، نقول اتخذت قرارا أو يتخذ قرارا. أنا اتخذت قرارا هاما. لا بد وأن تتخذ قرارا بشأن القضية، وهكذا تستخدم الفعل يتخذ مع الاسم قرار. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 36، وتقول ليليا هنا: فإن كان الشاب من الطبقة العليا فبإمكانه عزوم صديقته على عشاء فاخر. وهنا تستخدم ليليا حرف إن، وهو يستخدم للتعبير عن الشرط. فهي تقول: إن كان الشاب من الطبقة العليا فبإمكانه عزوم صديقته على عشاء فاخر. ونود أن نشرح استخدام إن هنا. فإن أردت أن تستخدم إن هي تفيد الشرطية، وأنت تريد أن تقول أن أمرا ما سيحدث فقط في حال حدوث أمر آخر. إن حصلت على الجائزة فسأشتري السيارة. فاشتراء السيارة هو يتوقف على حصولك على الجائزة. إن خرجت من المنزل فسأشتري البضائع. إن ذهبت إلى الجامعة فسأتحدث مع مديري، وهكذا. فإن هنا تفيد معنى الشرطي، المعنى الشرطي، وهو أن أمرا ما سيحدث فقط عند حدوث أمر آخر. وغالبا الأمر الذي تذكره في النصف الثاني من الجملة هو الأمر الذي يتعلق بحدوث الأمر الأول الذي تذكره بعد حرف إن. إن خرجت من المنزل فسأشتري البضائع، أو سأشتري البضائع. فشراء البضائع يتوقف على ما ذكرته في النصف الأول من الجملة، وهو خروجي من المنزل. يمكنك أن تقول: إن كنت تريد القراءة فلتذهب إلى المكتبة. فذهابك إلى المكتبة يتوقف على إرادتك للقراءة، وهكذا. ففي النصف الأول تذكر الشرط، وفي النصف الثاني تذكر الفعل الذي يتعلق بالشرط. ويمكنك أن تستخدم الفعل الماضي كما يمكنك أن تستخدم الفعل المضارع بعد حرف الشرط إن. يمكنك أن تقول: إن كان، كما استخدمتها أو كما قالت ليليا هنا، إن كان الشاب من الطبقة العليا فبإمكانه عزوم صديقته على عشاء فاخر، وتستخدم الماضي في هذه الحالة. ولكن يمكنك كذلك أن تستخدم المضارع، فتقول مثلا: إن تذاكر تنجح. إن تفعل الخير تثاب عليه. إن تذهب إلى الجامعة وتدرس تحصل على الماجستير أو الدكتوراه، وهكذا. فيمكنك أن تستخدم الماضي أو المضارع، واستخدام الماضي ربما يكون أكثر شيوعا كما ترى هنا في هذا المثال. فإن كان الشاب من الطبقة العليا فبإمكانه عزوم صديقته على عشاء فاخر. وبهذا نكون قد انتهينا من حديثنا
اليوم عما قالته ليليا بشأن المواعدة في البلدان العربية المختلفة ورأيها في ذلك. ألقاكم في فيديو آخر وتعليق آخر على ما يقوله متحدثو اللغة العربية في كتاب Arabic Voices. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الكتاب. أشكركم شكرا جزيلا والسلام عليكم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. ألقاكم في فيديو آخر وأشكركم شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.